Donc, je continue la correction de l'exercice numéro 1. Question numéro 3. Calcule le polynôme caractéristique associé à la matrice A, puis déterminer les valeurs propres de la matrice A. معناها لنا حاجتنا باش نطلعوا البولينوم كاركتيرستيك دو A. Donc, لنا شنو قلنا كيستيون قداش لنا؟ 3. كيستيون نيميرو 3. اعطيني كيستيون نيميرو 3. اعطيني عاود من عليا الA. 4 0 0 4 0 moins 1 0 0 moins 1 1 هاي 0 1 moins 1 1 moins 1 0 1 moins 1. باهي وانا كاسكو جو شيرش نحب نلوج على caractéristique فوالا باش نبدا نخدم. اي فوالا البولي نوم caractéristique هيكا. باهي البولينوم كاركتيرستيك نتاعي هو شنو ان فيت؟ لامدا مسيو في الدياغونال في ادو لامدا. اي نعم المو لامدا على دياغونال 4 moins lambda في ادو لامدا ايتيكال اسمع ايتيكال ما هوش عطانا الفورمول هو ديترمينون دو ا موان لامدا فورمول ما هذه هيك ولا موان لامدا اي 3 باهي معناها البي ا دو لامدا مسيو ما نمش نحسبوا الديترمينون بيان سور باش نحسبوها هاي. قال لك باش نعمل هيك ديترمينون نعمل على الدياغونال موان لامدا 4 موان لامدا موان 1 موان لامدا موان 1 موان لامدا. باهي البي تقعد كيما هي بيدها 0 0 و 1 لنا 0 لنا 0 لنا هيكا. ايه عندي بيفو وعندي زيروات لما نجم نعمل 4 موان لامدا بيفو نجم نشطب ليني والكولونا نجي لان انا ايه مش علاش ما نعملوش 4 موان لامدا هكا عندي زيروات حاضرين. اي فهمتك. علاش تلوج على البلاصه؟ مادام عندك حاضر انت استعملها البيفو اللي هي حاضر ولقي زيروات اي فهمتك. ولو ريستون فوا moins 1 moins lambda moins 1 اي فوالا باهي دونك شو باش تعطي يلا moins 1 moins lambda موان لامدا يبقى باش نوليو كاري صحيح. لنا 1 ولنا 1 لنا موان 1 موان لامدا. باهي اسمعني من بعد لنا تعطيني فورمول روماركابل كي نمشي نكمل انا باش ما نقعدش في ادو لامدا مش تعطيني 4 موان لامدا الاخرى كي نديرو moins 1 lambda au carré موان 1 موان لامدا moins lambda au carré موان 1 او كاري تولي لك الفورمول روماركابل ا او كاري. تعرفوا الفورمول روماركابل اي برودوي رومارك ا او كاري moins b carré نطبق هذيك تعطي لنا ا موان a plus b بي فوا ا fois a plus b. صحيح عندي الحق نطبقها لنا نجم نطبق. دونك شنو باش تولي لنا بولينوم كاركتيرستيك تي قال لك 4 موان لامدا fois moins 1 moins lambda موان 1 والاخرى فوا moins 1 moins lambda plus 1 بلس 1 نجم نعمل سامبليفيكاسيون بار موان 1 بلس 1 لنا سي بون. اي شنو باش تقعد لي في الاخر moins 2 4 moins lambda 4 موان لامدا فوا موان 2 moins 2 moins lambda فوا موان لامدا moins lambda. ونجم موان نخرجها لبرا كان تحب موان لامدا. باهي مش مشكل خل تقعد كيما هي هذيك هي. باهي وطلعنا سي بون بولينوم كاركتيرستيك احنا دونك ما عادش عندنا مشكله لنا في ا دو لامدا لامدا فوالا. باهي من بعد
كي طلعنا بولينوم كاركترستيك نجم نقول déduisant les valeurs propres هاي كيفاش نعمل اللي هما solution de quoi les valeurs propres de A اللي هما solution de PA de lambda égale à 0 هيك كمان لامدا ايجال 4 هي لحظة عاد دونك نمشيو بالترتيب باش تبدا خدمة منظمة دونك فوالا اش معناه؟ ريالمون لنا شوف دونك لنا إذا كان نرجع نحط بي هادو لامدا إيجال زيرو دقيقة دونك بي دو لامدا إيجال زيرو اش معناه؟ معناها 4 موان لامدا ايجال 0 تستنى عاد نحطها فوا موان 2 موان لامدا موان لامدا موان لامدا هذا يقال زيرو وديما لنا جوست لنا تيتر دو رابير ديما كي يبدا عندنا ا فوا بي فوا سي يقال زيرو جوست باش تحط لنا باش تعرفوا انتم فما اللي فهم ا فوا بي فوا سي يقال زيرو مو هيك الفورما نتاعنا احنا تاع البولينوم هي شنو باش تعطينا يعني ا ايجال 0 ا يقال زيرو هاي وبي ايجال 0 وبي يقال زيرو وسي ايجال 0 وسي يقال زيرو يقال زيرو هيك باهي دونك انا كي نترجم اللي كنت نحكي فيه يعني تو سامي دون كوا ايجال 4 لامدا ايجال 4 فوالا باهي خلينا نحطها سو فورم كيما حكيناها احنا تو فوالا معناها 4 موان لامدا ايجال زيرو والا موان 2 موان لامدا ايجال زيرو والا موان لامدا ايجال 0 موان لامدا ايجال زيرو باهي اش معناها هذه باش تعطينا لامدا ايجال 4 الاخرى باش تعطينا لامدا ايجال موان 2 وهذه باش تعطينا لامدا ايجال موان 2 وهذه باش تعطينا لامدا ايجال زي ايجال 0 ايجال 0 وكلهم هذوما دي راسين سامبل هذه راسين سامبل ولا راسين سامبل كلهم يتعاودوا دي راسين سامبل نفس الحكايه دونك نعاودها للامدا ايجال موان 2 هذه ستون راسين سامبل هذه ستون راسين سامبل هذه سميها لامدا 1 ايجال 4 لحظه بركه هذه نسميها لامدا 1 وهذه ايجال شنو قلنا لامدا 1 ايجال 4 ايجال 4 هذه نسميها لامدا 2 ايجال موان 2 وهذه نسميها لامدا 3 ايجال زيرو ايجال زيرو واضح توا هكاك احنا توا طلعنا لي فالور بروبر دو A. شنو قال لك calculer le problème caractéristique de A puis déterminer les valeurs propres de la matrice A. Calculer la matrice inverse de P. عطاني P وهو لنا حب يسهل ما بتقليش طلع لي فيكتور بروبر معناها هو عطاها لي P حاضره. في الكيستيون اللي بعدها. الكيستيون نيميرو قداش 4 توا؟ اي monsieur 4. Qu'est-ce qu'on cherche à calculer là? P moins 1. Voilà, on cherche le P moins 1. هيك ولا؟ on cherche le P moins 1. عاود مل عليه ال P. Sur le l'énoncé. ترى اعطيني ال P نرجع للإنونسي. 0 0 1 0 0 1 من بعد. من بعد ليني 2 moins 1 moins 1 1 0 moins 1 وبعد 1 1 0 هيك اي monsieur صحيحة باهي هات نكلكل
هو لنا اسرع لي واش نستعمل ميثود دو كوفاكتور. هات نستعمل ديترمينون دو بي سا. قال لك وا إيجال 0 سهله ديترمينون دو بي لنا موان 1 moins 1 في 1 moins 1 0 و 1 1 0 هيك. ليني دو سوا ليني دو لا عندي بيفو ولنا عندي زيروات شطب لنا وشطب لنا ونكلكل قعد moins 1 وعندي سيني بوزيتيف باش تعطيني موان 1 تيقالها موان 2. ماش نضيع في الوقت انا. تيرمينون دو بي تيقالها موان 2. دونك البي موان 1 تيقالها كوا تيقالها 1 سور déterminant de A à de P بي فوا ترانسبوزي دو الكوفاكتور نتاعنا دو كوفاكتور دو بي ولا كوماتريس كيما تحبوا ترانسبوز. باهي دونك اني توا نسني كالكل كوفاكتور. نتصورش ما عندكم مشكله في الكوفاكتور، معناها كلكم اموركم مريقله. معناها باش نعمل لنا الكوفاكتور دو بي نعمل كالكول ديريكت ما نضيعش الوقت. باهي ايكال ونحط السيني وتتبعوا معايا. باهي مو شطب لين وشطب كولون باش تقعد لي 1 0 0 باش تعطينا 0. بعد شطب لين وشطب كولون باش تقعد موان 1 0 0 باش تعطينا 0 لنا سيني بلوس باش تعطينا موان 1 باش تعطينا موان 2 ومن بعد لنا شطب هادي وشطب هادي باش تقعد لي 0 1 1 0 معناها باش تعطينا 1 وسيني بلوس تقعد 1 لنا ولنا باش تعطينا 0 اللي في الوسطى 0 موان 1 بلوس موان ترى ثبتوا لنا جوست تعطوني السيني لنا موان 1 لنا ولنا. دونك لنا كي نشطب هذه نشطب هذه باش تعطي 0 موان 1 دونك ولا عندي ديجا موان دونك ولات بلوس صحيحه. دونك هذه باهي من بعد تو لنا باش نشطب الليني 2 كولون 2 لنا ولنا باش تعطيني 0 موان 1 من بعد ليني كولون 3 ليني 2 باش تعطي 0 بعد شطب لنا باش تعطينا موان 1 سيني بوزيتيف موان 1 وبعد لنا هذه وهذه باش تعطي 0 لنا بلوس ولا موان لنا باهي باش تعطي لنا شنو باش تعطينا. دونك لنا 0 موان 1 باش تعطي بلوس 1 وعندي سيني موان معناها باش تولي موان 1 ولنا باش تقعد لنا 0 صحيح كالكولي كيكا. اي مسيو ما فماش فوت نورمالمون مريقله. باهي اسمعني الكوفاكتور ترانسبوز نتاع دو بي اون تيرم ترانسبوز ثبتوها معايا في 0 هات نكتبها لوتا لان خاطر ما عنديش اسباس هذه. فوالا خاطر مش موجود ولا اسمعني الترانسبوزي نتاع هذه قداش كوفاكتور دو بي 0 0 موان 2 في الكولون الاولاني ترانسبوز باش تولي ليني هذه باش نردها هكاك كولون باش تولي 0 0 موان 2 هكا اللينيا والاخرى 1 الكولون الثاني موان 1 0 et 2 موان 1 و 0 هذه ما دونك البي موان 1 نتاعي ما هو 1 سور ديترمينون دو بي ولا اللي هو موان 2 1 sur déterminant de 1 sur moins 2 fois 0. Voilà, 1 sur déterminant de P fois le cofacteur de P transpose P en termes transpose. On est égal à 1 sur moins 2, déterminant moins 2, fois les 0, 1, moins 1, 0, moins 1, moins 1, moins 2. 0 0 الموان اللي برا هذه كنت حاب ندخلها في وسط الماتريس ونخلي جوست ان دومي برا تيقالها ان دومي باش ما نقعدش الموان يقلق فيا. ما باش نقلب لي سيني 0 موان 1 نقلب لي سيني كل 0 1 1
والاخرى 2 2 0 0 0. فوالا هكا طلعنا البي موان زا. ما عنديش موان دونك ما عنديش مشكله. واضح. La matrice inverse de P. Calcule le produit matriciel. Le produit matriciel اللي هو P moins 1 fois A fois P. اسمعني توا جوست لنا انا بور غاني لو طون حسب رايكم شنو باش يطلع البرودوي ماتريسيال. و me demande de calculer le produit matriciel. في كيستيون قداش لنا؟ كيستيون تثبتوا معي 5. دونك لنا réellement يعني باش نعمل شنو في 5 qu'est-ce qu'elle me demande؟ قال لي calculer P moins 1 اللي طلعناه fois A اللي هي عندي fois P اللي عندي زاد هي فوالا هذه باش تطلع تيجالا دي ريالمون اللي هي باش تطلع لي فالور بروبر على الدياغونال اللي هما شنو؟ قداش خيط فالور بروبر؟ لقينا 4.2 0 باهي اما هو اللي لنا فما لامدا 1 لامدا 2 لامدا 3 هو لنا باش نلقى لامدا 1 لامدا 2 لامدا 3 اما ما عطانيش ترتيب دونك لازم نعمل كالكول لنا لامدا 2 لامدا 3 فهمت شنو انا هو في مخه ما نعرفش انا وسماها الاولى موان 2 ولا سماها دونك لازم نعمل كالكول باش نلقى الترتيب الصحيح نتاع لي لامدا فهمنا اظن باش نلقى لنا قداش قعدنا احنا لامدا 1 شنو سميناها احنا لامدا 1 الاولى سميناها قداش لي فالور بروبر واحده 4 اي والاخرى لامدا 2 لامدا 2 موان 2 اي موان 2 لامدا 3 0 لامدا 3 ايتيغال 0 جوست بربي ثبتوا لي البي موان 1 صحيحه باهي هات نعمل كالكول خاطر باش ما نقعدش نعمل كالكول وبعث لي ما عندناش فوت دو كالكول في البي موان 1 نورمالمون صحيحه معناها جوست كان تحب نثبتو توا رابيدمون من الكوفاكتور دونك لنا جسي جوست باش كي نشطب لنا ليني ونشطب كولون شوف شو قعد لي شو قعدوا لي زيروات لنا دونك 0 صح بعد نشطب ليني هذه وهذه شو قعد لي زيروات كيف دونك لنا الكوفاكتور دو بي ترى نرجع لبي ملاني قبل ما نعمل فيريفيكاسيون لحظه اعطيني البي نتاعي نشطب اللين نشطب الكولون شو قعدوا 0 0 1 1 دونك 0 من بعد نشطب اللين نشطب الكولون كيف شو قعدوا زيروات معناها 0 سي بون نشطب اللين نشطب الكولون باش تعطينا موان 1 معناها موان 2 عندي سيني بلس دونك تقعد موان 2 نشطب اللين نشطب الكولون باش تقعد 0 1 1 0 هذه باش تعطينا موان 1 وعندنا سيني موان دونك بلس 1 صحيح فوالا توا نشطب الليني نشطب الكولون باش تقعد 0 1 1 0 0 موان 1 باش تعطينا موان 1 0 موان 1 باش تعطينا موان 1 وعندي سيني بلس موان 1 نشطب الليني نشطب الكولون وعندي زيروات ديجا دونك هكا زي 0 بعد نشطب اللين نشطب الكولون باش تعطينا 0 موان 1 0 موان 1 وهذه 1 فوا 1 معناها هذه اللي هذه موان 1 صحيحه وعندي سيني بلس ولنا توا نشطب هذه ونشطب هذه قداش تعطينا 0 موان 1 بلس 1 بلس 1 وعندي سيني موان دونك موان 1 صحيحه فوالا وهذه الاخرانيه بالكل باش تعطينا 0 ديجا هاكا عندنا زيروات صحيحه دونك سي بون ça va donc لنا on doit vérifier p moins 1 fois a fois p شو باش تعطينا اون في باش تعطينا دي خاطر اني ما نجمش نحطهم ديريكت خاطر ما نعرفش الترتيب هو اللي خدم بيه خاطر عطاني البي حاضره هو دونك الترتيب نتاع هذوما ما نعرفش كيفاش باش نحطهم اني سميتهم وحدي لامدا 1 لامدا 2 لامدا 3 دونك لازمني جو دوا ريسبكتي لوردر اللي باش يعطيه لي هو دونك هذايا لازمني نكالكلو باش نثبت هات نعمل بي موان 1 فوا ا اعطوني الكالكول لنا دونك باش نعمل en fait p moins 1 fois ترجع دونك الكل عندنا p moins 1
باش نكلكلها هذه ونشوف شنو باش تعطيني حسب الترتيب هذا معناها. بي لحظة بركة. بي موان زان فوا A égal. أعطيني بي موان زان موقعنا ان دومي. ترى كتبتوا معايا في لي فالور الفوق مكتوبة هي ديجا. 0 moins 1 1 0 0 1 1 0 moins 1 1 0 1 1 وبعد 2 لنا 2 0 0 2 0 0 هذه باش نضربها في الأ. عاود مل عليا الأ. 4 0 0 أعطيني الأ 4 4 0 0 ومن بعد 0 moins 1 1 0 1 moins 1 0 1 moins 1 égal. خل تقعد الان دومي على جنب هذه. اعطوني الكالكول نتاع البقيه. ليني فوا كولون كالعاده توا يلا نحاولوا نتبعوا مع بعضنا. ليني فوا كولون هذه زيرو صحيتك باهي. هي ليني فوا كولون زيرو كلهم زيروات هذوما. ليني فوا كولون باش تطلع زيرو حتى هذه زيرو. باهي توا ليني فوا كولون زيرو زيرو. ليني فوا هذه زيرو. ليني 2 كولون 1 زيرو. ليني 2 هذه زيرو ولا بعدها موان 1 بلس 1 دونك سا دون ان اوتر زيرو. وليني فوا كولون باش تعطي زيرو و 1 موان 1 باش تفا دوني ان زيرو. تو هذه ليني فوا كولون قداش تعطينا 8 8 وبعد 0 0 باش تعطينا 8. ليني فوا كولون باش تعطينا 0 8 0 0 8 0 0 est égal donc un demi voilà. هذه P moins 1 fois A mais ومن بعد fois P اي اذا كان دخل ان دومي داخل بربي لحظه 0 0 0 0 نتصور كالكول ما فيش غلطه. قلنا باش تولي 4 4 0 0 هاي 4 0 0 دونك باش نعمل بي موان 1 فوا ا فوا بي عطيه لي هو حاضره ايتيغال مون بي موان 1 فوا ا طلعت هاني اللي هي شنو هي ان فيت هي 0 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 ولنا 4 4 0 0 0 0 ان شاء الله ما يكونش عندنا حتى غلطه نتصور سافا. بي فوا بي يعطي فما فوت. اي مسيو ليني ليني مش الكوليكا زيروات مش يجي 0 2 وين انا تحكي لنا في الريزلتا بي موان في البي موان زان فوا اي شو عملنا؟ هات نعاود نرجع باهي سامح. ليني في الكولون تعطي زيرو. ليني في الكولون تعطي زيرو. ليني في الكولون تعطي زيرو. هذوما الزيروات هذوما صحاح. ومن بعد ليني في الكولون باش تعطي زيرو وليني سامحني لنا هذوما هي استنى هذه باش تعطينا موان زان باش تعطي زيرو 0 وهذه باش تعطينا موان زان باش تعطي زيرو مسيو نحكي على الليني الاولاني. اي شبيه ليني الاولاني؟ مسيو مش تجي 0 2 موان 2 سامحني ليني الاولى ليني فوا كولون مش زيرو ولا زيرو؟ هيك 0 باهي ليني فوا كولون ترى ثبت معايا. ليني فوا كولون قداش تعطي؟ لنا باش تعطينا 2 سامحني اي سي اي 2 مسيو باهي لنا هذه باش تولي 2 صحيح. فوالا دونك هذه 2 هاي مسيو. باهي وليني فوا كولون باش تعطي موان 1 من موان 2
أي moins 2. Oui, c'est bon, moins 2. Donc, il نقسم اني en fait على voilà. Donc, باش نقسم لنا على 2. Hein? تجينا 1 moins 1. اي فوالا باش تعطينا فوالا donc لنا باش تعطينا 1 moins 1. C'est bon. 1 moins 1. Donc, لنا باش تعطينا 1 moins 1. هيك ولات صحيحة. لنا 1 moins 1. اي فوالا. هذاك علاش قلت كتبته خاطر قاعد كي نضربوا شويه نجموا نغلطوا. فوا بي. هي البي 001 بالله عليا البي لحظه. 0 0 1 اي من بعد moins moins 1 1 0 1 0 moins 1 0 من بعد 1 0 1 0 1 0 اللي هي باش تكون ايجال. به هاي كالعاده ليني فوا كولون. ليني فوا كولون هذه باش تعطينا سامحني موان 1 باش تعطينا موان 2 هيك ولا؟ moins 2 أي ولا بعدها 0 ولا بعدها 0 0 هذه بطبيعتها باش تعطينا 0 0 0 0 ولا بعد باش تعطينا 0 0 0 4. واضحة؟ مريت الترتيب مش نفس الترتيب. احنا شو لقينا بك؟ هو هذه موان 2 باش تكون لامدا 1. اش قلت لكم لازمنا نعملوا الكالكول. 0 لامدا والزيرو 3 لا الترتيب نتاعو هو لازم هو حسب ما لامدا سماه 2 لامدا 2 وهذه لامدا 3. لازمني اني نمشي على الترتيب نتاعو هو خاطر اني سميتهم وحدي لكن ما نعرفش عليه كيفاش يرتب. ولكن علاش قلت لك لازمني نعمل كالكول. دونك انت قال لك هاكا انت قال دي اني نجمت نطلع الدي نتاعي. دونك هذه الماتريس هذه اللي لقيتها هي الدي اما بالترتيب هذا مش لازمني جو دوا ريسبكتي الاوردر نتاع لي فالور بروبر نتاعو هو خاطر اني ما طلعتش لي فيكتور بروبر عطاهم لي حاضرين. au point je dois respecter ça. Calculer le produit matriciel P-1 fois A fois P ou vérifier que trace de A est égale à lambda 1 plus lambda 2 plus lambda 3 ou déterminant de A est égal à lambda 1 fois lambda 2 fois lambda 3. Donc là, la question numéro combien on a vérifié que voilà. Donc là, réellement, qu'est-ce qu'on cherche? Question 6. Oui, question قداش تو؟ 6 باهي في 6 عاود اعطيني الA. عاود اعطيني الA. 4 0 0 0 0 moins 1 1 moins 1 1 0 1 moins 1 moins 1 باهي. قداش تراس دو A؟ الكالكول العادي معناها موت égal à A11 plus A22 plus A33. Il suffit باش نجمع الدياغونال برينسيبال. Trace somme à diagonale principale, il y a 4 plus combien? Plus moins 1 plus moins moins 1 égale à combien? 2 2 égale à 2. Voilà. B. وكي نجمع les valeurs propres كي نعمل اني réellement ليش عملنا هكا؟ هو قال لك vérifier les traces de A est égal à somme des valeurs propres. دونك شنو نعمل يعني كي نجي نثبت يعني تو هذه نحسبها ريزولتا رقم 1 هذه. فهمت كيف. وريزولتا رقم 2 نعمل لامدا 1 بلس لامدا 2 بلس لامدا 3 تيجي كوا موان 2 ماشي اخي باش نحسبوا التراس نعملوا سومي على دياغونال برينسيبال تجي هذوما السوم تاع ليليمون دو دياغونال برينسيبال تجمعهم. هاي هذوما تجمعهم
تعمل الصوت. دونك كي نجمعت لي فالور بروبر اون فيت شنو باش يعطيني؟ لان قداش الريزولتا؟ يقال 2 الريزولتا. رقم 1 يقال رقم 2 ولا؟ يقال رقم 2. شنو هي الكونكلوزيون تاعنا؟ لي تراس دو A égale à combien? 2. Lambda 1 plus lambda 2 plus lambda 3. جاوبت على الكيستيون ولا ما جاوبتش؟ قال لي فيريفيه هو. كيستيون شنو هي هو؟ قال لي فيريفي que trace de A égale lambda 1 plus lambda 2 plus lambda 3. نفس الحكايه je dois vérifier en termes de quoi en fait? Déterminant de A احنا تكلمنا déterminant de A. Déterminant de A هو réellement هكا سهل عندي بيفو لنا كان نحط يقال كوا هو réellement يقال كوا مش يقال 4 كلكنا احنا بكري كان déterminant de P 0 moins 1 1 و 0 1 0 1 moins 1 moins 1 اسمعني est égal à 4 fois le mineur restant كيكا et moi هذا le pivot fois le restant avec un signe plus est égal à 4 fois combien? 4 fois moins 1 moins 1 4 fois moins 2 hein? Égal à moins 8 وكي نعمل voilà كي نعمل lambda 1 fois lambda 2 fois lambda 3 égal à quoi? C'est égal à moins 2 moins 8 fois 4 استنى تقول لك هو ديترمينون موان باش يعطينا لنا موان 1 بلس 1 0 سامحني لنا الفالور هذه لنا المينور هذايا موان 1 فوا موان 1 باش يعطينا 1 موان 1 4 فوا 0 المينور هذايا اللي قاعد لي صحيح ولا هذا لو مينور ريستون donc là moins 1 fois moins 1 تعطي 1 1 moins 1 je تعطي 0 donc réellement là je vais trouver 0 donc نضربهم في بعضها من لامدا 2 قداش fois 0 fois quoi fois 4 fois 4 égal à 0 هذه propriété رقم 1 وهذه propriété رقم 2 donc qu'est-ce que je prouve là? Je prouve le déterminant de A égale à quoi? Égale lambda 1 fois lambda 2 fois lambda 3 c'est-à-dire concernant vérifier le déterminant de A est égal à lambda 1 fois lambda 2 fois lambda 3 mais A est-elle inversible? سامحني donc لنا علاش A n'est pas inversible? Déterminant. اي فوالا donc لنا نجم نقول اسمعني كيستيون قداش هذه A est-elle inversible? 7 question numéro 7 donc لنا je dois mettre la question numéro 7 وشو باش نقول en fait باش نقول n'est pas علاش égal à 0 car son déterminant est égal à 0 à 0 زاد en termes de valeur propre نجم نقول car elle admet يبدا عندها une valeur propre égale à 0 راهي ماهيش inversible car elle admet une valeur propre égale à 0 أنا أي ماتريس diagonalisable عندها valeur propre égale à 0 راهي ماهيش inversible
Ok, donc on arrive à répondre à la question numéro 7. Oui. بدك خلينا الفيديو من بعد ما تكمل. Bien sûr. علاش تحسني نزرب شويه؟ ليه خاطر انا جيت غطى شويه دونك تتلقى الفيديو يتبع معنا اللي باش تتبعوا بعد على اليوتيوب ولا على الجروب؟ والله تعرف نهبط على اليوتيوب. داكا. اسمعوني دونك مازالت عندي كيستيون مازالت عندي دقيقه دونك نقص ونرجع ما تخدمش في دقيقه كيستيون باهي. هاي